بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. يا أيوب يفتح عليك يفتح عليك يا عيون دكتور رضا. إن المتقين في جنات نعم اشرب أيوب سابنا بلد مية مصر حلو يفتح عليك. صلي على النبي. انجلترا. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك. يا خوابي اشوف الجلابيه يا ولاد. صلى على النبي. يفتح عليك. اللهم صل على النبي. صور يا ابو عاد الحاجات الحلوه دي. مقتدر. يا عجوز. بسم الله الرحمن الرحيم النبي عسل. طلع من الجنة. الله يفتح عليك. يا سلام. اي والله حلو. طول الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. نعم اعرض من جسمي والله اعرض مني. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان الله اكبر. ما شاء الله. انت بتقرا. حاضر حاضر ظهر كده. نفس النظام كده. الله يبطل. توفى جنب الصالحين. حبيبي. الله اكبر. بسم الله الرحمن
علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. يا عجوز إمكانيات عالية جدا. الله عليك. كلام جد والله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان انت مشرف مصر يا سيدي. منور مصر والله. منور مصر والله. الله يفتح عليك. هجيبه ميت. بريطانيا هجيبه ميت ما شاء الله. هجيب الفرح. الشمس والقمر بحسبان. اشرب ميه حلوه بتاعت مصر. الشمس والقمر بحسبان. صلاة النبي عليه. والنجم والشجر يسجدان. نعم. والسماء رفعها ووضع الميزان. شفت الميزان عامل ازاي؟ ميزان حلو. الشمس